مرحبا اخواتي مرة جديدة، وشكرا لكل واحد عمل اشتراك بالقناة، حتى لو 50 واحد او 20 واحد او 10 او واحد حتى. يعني الفيديوهات اللي عم بنشرها هي تعبيرا عن الرأي، بس ما عاد فيني اعبر عن رأيي اكثر من هيك. ليش؟ سألوني ليش؟ لانه الحيوانات كترانة. يعني كيف الحيوانات كترانة؟ يعني عمي امبارح طلع واحد سعودي حكى عن فلسطين، طلعنا سبيناه وطلعوا خير الله ناس سبوه، بنتفاجئ انه عم تكاثروا. ليكون هدول بحبوا الاهانة، هدول بحبوا الذل، بحبوا السبسبه، يعني ما عاد نلحق. يعني امبارح طلع واحد، اليوم طلعوا 10. يعني نفتح فيديو عدم مؤاخذة الا ما بث مباشر ونسب العائلات كلياتها تبعينكم، تبعين خلفكم، تبعين بده يرجع يغلط. يعني من شو مبعوصين؟ انه مثلا شعب فلسطيني ولا شعب سوري؟ من شو مبعوصين؟ من شو؟ يعني اذا مبعوصين من شيء بتمنى ما تضلكم تتحيونوا عشانه، وما اتمنى ما تضلكم تاكلوا خرا كمان، لانه قضية فلسطينية غصبا عن راسكم. فلسطين عربية وحره، والقدس عربية وحره، غصبا عن راسكم. الاسد ساقط، ان عجبك عجبك، ان ما عجبك خر عليك، تمام؟ لا تعيدها وحاج تكتروا حكي يا جماعة. خلونا نصور شيء لله، يعني خلونا نصور شيء هيك طبيعة، قصة، حركة، يعني حاج ملينا من السبسبه. شكرا كثير، اشتراك و like للقناة، bye.